ورهم ناصر. شوفوا مخلب. شوفوا مخلب. ما شاء الله يا عيون، عيون الزرق، ما شاء الله تبارك الله. خليها. طبعا شوفوا هذول انياب اللبن، تشوفونها؟ شوف بيطيحن بيطلع انياب اللحم. ورين. شوفوا تو طالع ناب اللحم ذا، هذاك ناب اللبن. شوفوا ذا طويل بيطيح. طبعا هذا النمر السيبيري يصير حجمه ضخم قوة. لا ايه شاطرة ما شاء الله، عيون زرق ما شاء الله تبارك. تحب هذه. يلا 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 هناك روحي. ما شاء الله تبارك الله. تعال تعال تعال. طبعا هذا الذيب الأوروبي تو صغير، هذا يصير ضخم حجمه، بس الله يحفظه يا رب. ما شاء الله تبارك الله.